الموضوع جا لي بالي باش ما ننساش القضية ديال contrat، واش عندك الحق دير جوج ديال الكونطرات هنا في ايطاليا؟ بزاف الناس كيسولوا هذا السؤال هذا، كلشي مخربق. انا جبت لك الحل وبلا ما تحتاج تسول شي واحد. هنا القانون ديال الايطالي كيقول لك عندك الحق دير جوج ديال الكونطرات، ولكن part time، يعني تخدم 4 السوايع في contrat و4 السوايع في contrat. ومن اهم الشروط هو انه هاد جوج ديال العقود ما يكونش يعني كيجيو في وقت واحد، عندك خدمة في وقت واحد، بحال تخدم في الصباح وتخدم في العشيه. وثاني شرط هو كيقول لك انه ما تفوتش 40 ساعه، تخدم حدك حد 40 ساعه، والحد الادنى هو 48 ساعة مع الساعات الاضافيه. المهم راه القانون كيسمح لك دير جوج ديال العقود للعمل. وتعرف واحد الحاجه، كل ما زاد الدخل ديالك راك تزيد تخلص الضريبه، ويعني زيد الماء زيد الدقيق. وهادشي اللي كاين. راه الفيديو غادي نحطه في يوتيوب يعني بالتفاصيل كاملة نشرح شنو كاين، وخليكم معايا. عندك تنساونا مرة مرة، فكرونا بالتعاليق ديالكم، راه التحفيزات ديالكم انا غادي نستمر، وانا معاكم، منكم واليكم. هادشي اللي كاين اخوتي. بغيتو تتعشاو معنا، جيت تتعشاو معنا، مرحبا بكم. هذا واحد خانا ميسر مصدعنا في راسنا هذا، والله الا مدير لي اسكندر، تبغي تنعس هاد كينوض هو يهضر. المهم اخوتي هادشي اللي كاينه، ايوا راه عندك الحق دير جوج كونطرات، المهم انك خدم على راسك ونوض تعول على راسك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كان معكم عبد الصمد بن من ايطاليا، السلام عليكم.